السلام البنات، اخواتاتي الزوينات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش تعاودوا؟ تنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. ايوا البنات، هنا غنشارك معكم واحد العصير مهم لذيذ وزوين وخاتر تبارك الله، تيجي على مزويناتو. دوزو على بركة الله. عندي هنا واحد السكر vanillé، وعندي جوج ديال دانون ديال ال pistache، وعندي القريعه courgette راه نجرتها وغسلتها ونبغى نقطعها طريفات. غادي نديرها في الكسرونه هكا، وغادي نقطعها بحال هكا، نقطعها كلها. المهم البنات، راه واحد العصير تيجي خاتر وزوين، تيجي بحال تشربوا l'avocat. هو راه مديور غير بالقرعة courgette هكا. الوليدات اللي ما تياكلوهاش، ما تياكلوش هاد القرعة هادي، نديروها لهم عصير، تجي تبارك الله على مزويناتها. صافي، هنا غادي نبقى تنقطعها كاملة طريفات. نزيد عليها واحد الكويس ديال الماء. صافي، ندير عاد دويورات صغارين، غادي نخوي عليها هاد الكويس هذا ديال الماء. صافي، ونحطها فوق البوطه. صافي، هنا راه تسلقات، خليتها تبردات. صافي، وانا غادي نديرها هكا في الكاس ديال العصير. ايوا نطحنها، ايوا نعطيو للوليدات يشربوا. اللي ما تياكلش القرعة courgette، ديروها ليهم بحال هكا، والله ما يحسوا بها، ما يحسوش بها بلي راه قرعه. تجي تبارك الله خاطره على مزويناتها. ايوا صافي، هنا غادي نخوي هاد الاغلصه. اللي بغى يدير حتى جوجات يدير جوجات، انا درت غير وحده. تجي عاطيه واحد المذاق زوين. واللي لقى دانون ديال l'avocat يديرو. انا هنا لقيته في الحانوت حدايا، لقيت غير هذا ديال ال pistache، جبتو حتى هو زوين. صافي، المهم انا غنخويهم بجوجهم، والسكر تيبقى على حساب الذوق البنات. هنا راه درت انا واحد 3 المعالق، والسكر تيبقى على حساب الذوق. اللي ما بغاش يدير السكر كاع ما يديروش، ماشي مشكل. اللي ما تيشربش هكا السكر كاع ما يديرو، ديرها بلا سكر راه تجي زوينة حتى بلا سكر. صافي، غادي نجيب الماء بارد، كندير الماء هكا في الثلاجة بارد، غادي نخويه. صافي، ونطحنو. وراه مع ديك القرعة مع مسلوقة بالزربه تطحن وتتجي ما فيهاش دوك الحبيبات لا والو، تجي خاطره وزوينه، ما تحتاجوش تصفيوها ما والو. ايوا صافي البنات، هنا راه طحان هاد العصير ديالي. انا غنخوي قدامكم هاد الكويسات، تشوفوا كي جا تبارك الله، راه جا خاطر على مزوينات. وتنتمنى البنات يعجبكم وتجربوه لوليداتكم، ولا عجبكم خليو لي واحد like البنات. فضلا وليس امرا، والسلام عليكم. يا لالا وصلت على.